بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اليوم إن شاء الله التلاميذ غادي نحاول نشرح لكم فقرة ديال المكاملة للأجزاء، درس تكامل. بالنسبة للفقرة عندنا واحد الخاصية. أولا نحط لك الخاصية كيفاش لقينا ديال الخاصية ديال المكاملة بالأجزاء. أولا قلنا المكاملة بالأجزاء. باش نعرفو الخاصية ممكن نعلم أن كلشي كيعرف بأن U لإكس في لإكس المشتقة ديال الدالة اللي هي جداء دالتين، كنديرو إي بريم لإكس في لإكس زائد يو لإكس في بريم لإكس يكافئ. إلا خدينا إي بريم في إي بريم لإكس في لإكس، إذا عطينا هي يو لإكس في لإكس بريم ناقص يو لإكس في بريم لإكس يكافئ. ندخلو تكامل على هاد المتساويين. نغيو عندنا تكامل من أ ل B، حيث أ و B عنصرين من إي، المجال اللي خصها تكون عليه إي و في قابلتين للاشتقاق. نكتبو هنا حيث أ و B عنصرين من إي و B و في قابلتين للاشتقاق على إي. التكامل من أ ل B ديال إي بريم دي إكس في إكس دي إكس يساوي تكامل من أ ل B ديال يو لإكس في لإكس بريم المشتقة ناقص يو لإكس في بريم لإكس إكس. إذن يكافئ تكامل من أ ل B ديال إي بريم لإكس في لإكس دي إكس يساوي، حسب الخاصية ديال الخطين ما يكون عندنا التكامل ديال اف زائد جي، هو التكامل ديال اف زائد التكامل ديال جي. نغيو عندنا التكامل من أ بي ديال يو لإكس في لإكس بريم لإكس ناقص تكامل من أ بي ديال يو لإكس في لإكس دي إكس يكافئ. إذا نحصل على تكامل من أ بي ديال إي بريم لإكس في لإكس دي إكس يساوي، بغيت نقول التكامل ديال إي في في بريم المشتقة ديال الجزء ديال الأصلية ديال الدالة إي في في بريم هي إي في في. إذا غناخد الأصلية يو لإكس في لإكس من أ بي ناقص تكامل من أ بي ديال يو لإكس في بريم لإكس دي إكس. إذن هاد العلاقة اللي لقينا هي العلاقة اللي كنسميوها المكاملة للأجزاء، الخاصية ديال المكاملة للأجزاء. إذا حنا في الأول كيكون عندنا السؤال على هذا الشكل: التكامل، أحسب التكامل من أ ل B مثلا، يعني أ و B عدد معلوم خصو يكون في المجال إي، حيث تكون هاد الدالتين إي و في قابلتين للاشتقاق على المجال إي كيف ما قلنا تما. إذا التكامل من أ ل B ديال إي بريم في إي بريم في ممكن نديرو هو يو في من أ ل B ناقص تكامل من أ ل B ديال يو بإكس في بريم بإكس دي إكس. لاحظتو حنا عندنا إي بريم في، هنا العكس إي في بريم. دونك خدينا الأصلية ديال إي بريم اللي هي إي، وهنا حسبنا المشتقة ديال في اللي هي في بريم.
ما بداخل المعقوفتين كيكونوا عندنا الاصليتين بجوج، كتكون اي في في، ما كاينش عندنا هنا اي بريم ولا في بريم، اي في في. دابا باش تعقلوا على خاصيه، لان امتى كنطبقوا هاد الخاصيه كيكون عندنا شي داله، يعني شي تكامل اللي فيه واحد الداله اللي ما نقدروش نجبدو فيها الداله الاصليه ديالها، كتكون مكتوبه على شكل جزء. هذاك الجزء ماشي بالضروره تكون دالتين، يعني ممكن يكون واحد في داله. كما غنشوف واحد المثال، ماشي بالضروره يكون يبان لكم الدواء بجوج، ممكن تعتبر الداله هي واحد والداله الاخرى هي اللي غنديرو في المثال واحد، نديرو واحد المثال غتبان لكم علاش غادي ناخذ مثلا، ممكن ناخذ واحد. اي داله ما نقدرش نجبد الداله الاصليه، ما عنديش قاعده ديال الدوال الاصليه ديالها، دونك كنحاول نطبق المكامله بالاجزاء. لان اللي عندكم نتوما بالنسبه للسنه العلوم التجريبيه او السنه الثانيه العلوم التجريبيه، كاين عندكم جوج ديال التقنيات. كاين التقنيه الاولى هي الداله الاصليه، الا كنا عارفين الداله الاصليه كنحسبوا التكامل العادي. ما نقدرش نلقى الداله الاصليه يعني معروفه عندي، كندوز للتقنيه الثانيه اللي هي المكامله بالاجزاء. دونك هذا فيما يخص خاصية ديال المكاملة بالأجزاء، يعني كيفاش وصلنا لهاد العلاقة. الأصل ديال هاد العلاقة غير من منطلق ديال المشتقة ديال إي في في، كتساوي قلنا إي بريم في في زائد إي في في بريم. وغناخدو الطرف ديال الخاصية اللي كيقولك التكامل ديال إي بريم في في، مكتوب بدالة إي في في بريم ناقص إي في بريم. ملي غندخلو التكامل باستعمال الخطانية غنحصلو على هاد العلاقة هادي. إذا عرفنا دابا كيفاش لقينا المكاملة بالأجزاء، ندوزو لبعض الأمثلة ديال تطبيقات المكامل بالأجزاء. نعاود نذكرو الخاصية نكتبوها هنايا. التكامل من أ ل بي ديال إي بريم بي لإكس يساوي، هنا قلنا كناخدو الأصليتين إي بي من أ ل بي ناقص تكامل من أ ل بي. هنا كانت عندي إلا كنتي وضعتي أنها إي بريم في بي، هنا غتاخد العكس، عندك إي بي بريم دي إكس. هي الخاصية نخدمو باستعمال المكامل بالأجزاء. كمثال غناخد المثال الأول، مثال واحد. أحسب تكامل إي اللي هو التكامل من واحد ديال أو ديال ln إكس دي إكس. ديما في التكامل أول حاجة نطرح هو واش ممكن نستعمل التقنية ديال المكامل ديال الدالة الأصلية. ديال الدالة الأصلية قدرت نستعمل التقنية، يعني عارف الدالة الأصلية ديال ln غنمشي نحسب التكامل عادي. بان لي منقدرش نلقى الأصلية، يعني معنديش الأصلية ديال هاد الدالة اللي عندي في التكامل، نفكر في التقنية الثانية اللي هي المكامل بالأجزاء. دونك حنا بالنسبة لنا ln مكنعرفوش الأصلية ديالها، كنعرفو غير المشتقة اللي هي واحد على إكس. يعني في هاد الحالة ممكن لاحظتو ممكن نكتب إي على هاد الشكل هذا، تكامل من واحد حتى لأو ديال واحد ln إكس دي إكس. دونك هنا ولا عندي جزء ديال دالتين اللي هو دالة إي مثلا واحد ودالة أخرى مثلا في نسميوها ln. حنا مغاديش نعطيوهم بجوج إي في، غناخدو وحدة مشتقة ووحدة أصلية. دونك هذا باش نطبق المكامل هذا خصنا نحط هادوك الدالتين في بريم و في، هاد كيكون عندنا في الأول يعني في السؤال. من بعد عاد غنحطو على داك الطرف الثاني، حنا خصنا نوضعو هاد الدالتين، وكنوضعو إي بريم إكس وكنوضعو في إكس. هنا شكون هي اللي غناخدوها إي بريم وشكون هي اللي غناخدوها في. بالنسبة للاختيار هنا ملي غتقول لي مثلا إي بريم هي الإلين، إلا وضعنا نفترضوا أن إي بريم بغيت توضعها هي الإلين، دونك ملي غتقول لنا إي بريم باش دوز إي، باش ندوز هنا القاعدة هي هادي اللي عندي هنا، يعني خصني ندير الأصلية. ملي كنرجع من إي بريم لإي كنستعمل الأصلية واش أنا عارف الأصلية ديال الإلين. إلا كنت عارف الأصلية ديال الإلين مكنتش كاع نستعمل المكامل بالأجزاء. إذا هنا اختيار خاص ديما إلا كان عندك الإلين توضعو هو في الدالة في. علاش؟ لأن كنعرف غير المشتقة ديالو، باش نحسب المشتقة ملي نبغي نحصل على في بريم غندير الاشتقاق ديال الإلين.
اما الا كانت عندي داله اخرى في الالين غنعتبرها هي اي بريم. دونك اي بريم غنوضعوها هي واحد. اذا مادام عندي اي بريم هي واحد، اشنا هي يو؟ دونك ملي كنقولو يو لإكس هي الأصلية ديال يو. شنو هي الأصلية ديال واحد؟ الأصلية ديال واحد كنعرفو هي إكس. هنا عندي في لإكس يساوي إلين إكس. دونك باش نحصل على في بريم غنحسب المشتقة. دونك شنو هي المشتقة ديال إلين؟ اللي هي واحد على إكس. وبالتالي التكامل إي إلا طبقنا المكامل والأجزاء غيصبح عندنا ناتج. قلنا حنا كانت عندنا إي بريم في في إي بريم في واحد في الآلاف. اش كيساوي حسب المكامل والأجزاء؟ في الاول كندير اي في في، ما كناخذش المشتقات، كناخذ غير الاصليتين جوج اي في. شنو هي اي؟ هي اكس. في اللي هي الان اكس. دونك من واحد حتى في ناقص حسب الخاصيه تكامل كذلك من واحد ل اف. اش كان عندنا حنا في الاول؟ كانت عندنا اي بريم في ناقص، حنا خصنا نديرو اي في في بريم، يعني ناخذ العكس ديالهم. هادو هما اللي كانوا عندي في الاول. هادشي اللي وضعت انا. داكشي اللي وضعت انا غادي نحيدو، ما غنخدمش بيه، غنخدم باللي حصلت عليهم. يعني من بعد ما وضعت اي بريم و في باش حسبت الاصليه، حددت الاصليه وحسبت المشتقه، هادو هما الدالات الجداد اللي غنخدم بهم في التكامل اللي عندي هنا. يعني في بلاصه اي بريم غندير يو اللي هي اكس، في بلاصه في غندير في بريم اللي هي واحد على اكس دي اكس. اذا يساوي كي عوضنا او الان او ناقص اللي ما كنعوضو بي ناقص اف لي بي ناقص اف لي ا، نعوضو بواحد. هنا هي واحد الان واحد ناقص، إلا لاحظتو أنا نختزل إكس مع إكس غيبقى عندنا التكامل من واحد ل أو ديال دي إكس. إذا يساوي إلين أو اللي هو واحد في أو غيبقى عندنا أو، إلين واحد صفر هنا عطانا صفر غيبقى عندنا ناقص التكامل ديال دي إكس. هنا بحال عندنا واحد دي إكس، الأصلية ديال واحد قلنا هي إكس من واحد ل أو يساوي أو ناقص ونحسبو نعوض إكس بأو ناقص ونعوض كذلك إكس بواحد. إذا يساوي أو ناقص أو زائد واحد. بعد الاختزال يبقى عندنا التكامل إي يساوي واحد. كيف ما لاحظتوا هنايا ملاحظة، نكتب واحد الملاحظة على بالنسبة للألين مع الحدودية، كيفاش نوضعو إي بريم وكيفاش نوضعو في. ملاحظة التكامل، إذا كان عندنا التكامل من أ ل بي ديال بي ل إكس يعني حدودية في الألين، دائما الوضع ديال إي بريم و في إي بريم ديما وضعوها هي بي ل إكس و في وضعوها هي إذا كانت حدودية في الألم ديما الحدودية توضع هي إي بريم، لأن أصلا الحدودية معندناش مشكل سواء في الاشتقاق ولا في الدالة الأصلية. الألم كنوضعوه بي لأن كنعرفو غير المشتقة ديالو، معرفينش الأصلية ديالو. بالنسبة للحدودية في الألم، إلا كان ليكسبونونسيال بلاص الألم كيولي العكس. إذا كان عندي مثلا بي دي إكس في ليكسبونونسيال، فهي الملاحظة الأولى جي تكامل من أ في ديال بي دي إكس في إكسبوننسيال إكس. هنا كنوضعو إي بريم لإكس وهنا في لإكس. هنايا درنا الفي هي الألين علاش؟ لأن كنعرف غير المشتقة ديالو باش نحسب في بريم. الإكسبوننسيال معندناش مشكل، الأصلية ديالو هي نفسها يعني نفس الدالة. الإكسبوننسيال الأصلية ديالها هي الإكسبوننسيال والمشتقة ديالها هي الإكسبوننسيال، ولكن الحدودية ملي غنوضعها هي إي بريم ملي غنبغي نرجع للأصلية ديالها غتزاد درجة. مثلا إلا كانت درجة جوج ملي غادي نرجع لإي غتولي الدرجة ثلاثة، ولكن إلا حسبت المشتقة كتنقص درجة. إذا هنا الإكسبوننسيال غنوضعو هو
بلي إكس هو في بريم، الأصلية ديالو المشتقة بحال بحال. في مرة هي بلي إكس هي الحدودية. علاش؟ لأن باش نحسب المشتقة نحسب في بريم غنقص من الدرجة، ما غاديش تزيد عندي الدرجة ديال الحدودية. نحاول ناخذ واحد المثال ثاني اللي فيه ناخذ فيه الإكسبونونسيال. مثال آخر. مثال ثاني ناخذ مثلا جي يساوي تكامل من 1 إلى 3 ديال إكس ناقص 2 إكسبونسيال إكس دي إكس. دونك نضع بأن إبريم لإكس يساوي ثم بلا إكس تساوي، يعني اش قلنا ملي يكون عندنا الإكسبونونسيال مع الحدودية. الحدودية ديما هي في والإكسبونونسيال نوضعو هو إبريم، إذا هنا نوضع إكسبونونسيال إكس والحدودية اللي عندنا اللي هي إكس ناقص 2 اللي هي في. إذا إبريم غنقلب على الأصلية ديالها باش نرجع بي، الأصلية ديال الإكسبونونسيال والمشتقة ديالو بحال بحال هي الإكسبونونسيال إكس. في عندي هنا في، إذا باش نحصل لك في بريم غنحسب المشتقة ديال إكس ناقص 2، المشتقة ديال إكس هي 1، المشتقة ديال عدد ثابت راه هي 0. إذا هاد التكامل جي غيصبح عندنا التكامل جي حسب الخاصية ديال المكامل والأجزاء اش كنديرو يو في. كناخدو الأصلية ديال الجوج، يعني يو في مكناخدوش المشتقة، مكناخدوش إي بريم ومناخدوش في بريم، يو في. إذا يو هي إكسبونونسيال و في هي إكس ناقص 2، ديما تولي هي إكس ناقص 2 إكسبونونسيال إكس من 1 إلى 3 ناقص تكامل من 1 إلى 3 ديال اش قلنا حنا كانت عندنا إي بريم في كانت في السؤال كتكون عندك إي بريم في ولكن في مكامل الأجزاء ملي كدوز الإشارة ملي كدوز تكتب هاد العلاقة كدير إي في هنا كناخدو العكس، بلاصة إي بريم ناخدو يو اللي هي إكسبونونسيال، بلاصة في ناخدو في بريم اللي هي 1 دي إكس. إذا هنا إلا عوضنا تولي عندنا هي إلين 3 ناقص 2 إكسبونونسيال إلين 3 ناقص نعوضو بواحد، 1 ناقص 2 إكسبونونسيال 1 ناقص، هنا 1 في الإكسبونونسيال هي الإكسبونونسيال، الأصلية ديال الإكسبونونسيال هي نفس الدالة إكسبونونسيال من 1 إلين 3، إذن يساوي إكسبونونسيال إلين 3 المركبة ديال الدالة مع الدالة العكسية ديما كيعطينا العدد إكس. إذا هنا تبقى عندنا 3 إلين 3 ناقص 3 جوج هي ناقص 6 ناقص 1 في أو هي ناقص، أو نحسبوها بأننا عندنا ناقص 1 ناقص 2 هي ناقص 1 ناقص 1 في ناقص هي زائد، زائد 1 في أو هي زائد أو. هنا نعوضو نبقى عندنا ناقص إكسبونونسيال إلين 3 ناقص إكسبونونسيال 1 اللي هي 3 إلين 3 ناقص 6 زائد أو ناقص إكسبونونسيال إلين 3 هي 3 ناقص في ناقص زائد أو يساوي 3 إلين 3 ناقص 6 ناقص 3 هي ناقص 9 زائد 2 أو. التكامل جي يساوي 3 إلين 3 ناقص 9 زائد 2 أو. إذا لاحظتو في المكامل الأجزائية كتعتمد
الصعوبة فيها هي الوضع هذا، كيفاش نوضع اي بريم ونوضع في. هناك يعني حالات اللي بحال ليكسبونسيال مع الحدودية، ولا الاي مع الحدودية، راه هذوك هما الطرق. يعني ديما إلا كان ليكسبونسيال مع الحدودية، اي بريم هي ليكسبونسيال، إلين مع الحدودية اي بريم هي الحدودية. الحدودية مع السينيس والكوس تقريبا نفس الشيء بحال ليكسبونسيال. عندك الكوس والسينيس والاكسبونسيال دائما مع الحدودية كنطبق عليك الملاحظة الثانية. الالين مع الحدودية كنطبق الملاحظة الأولى. نتمنى هادشي تكونوا استفدتوا من هاد القاعدة ديال مكامل الأجزاء. يعني ربما كتحط بزاف في الامتحان ولا في الفروض، لأن هي اللي كاينة في الدرس ديال الأصل، يعني شي حاجة عادية. هاد الفقرة يعني ضروري يحطوا لكم شي سؤال منها سواء في الفروض ولا في الامتحان. نتمنى تكونوا استفدتوا، ولا عندكم شي سؤال طرحوا الأسئلة ديالكم على الصفحة اللي غتلقاوها تحت الفيديو، ولا طرحوا السؤال ديالكم في التعليقات تحت الفيديو. وحاولوا تبارطاجيو الفيديو مع الأصدقاء ديالكم باش الكل فيه يستافد إن شاء الله. وشكرا.